مرحبا أصدقائي. غنكملو مع بعضياتنا الموديول ديال ليكونومي مونيتير. كنا وصلنا الميزور ديال يعني سيركولاسيون ديال لا موني اون سيركولاسيون، وشفنا لي كريتير ديال كلاسيفيكاسيون ديال لي ليكيديتي، لي كريتير دو ليكيديتي، لي كريتير دو انستيتيسيونيل. شفنا لا ماس مونيتير يعني او سونس ستريكت M1. دابا غنشوفو M2 يعني لا كازي، كتسمى لا كازي موني. يعني M2 حتى هي بحالها بحال لا موني، حتى هي بحالها بحال لي بيي، بحالها بحال لي ديبو افي. يعني هاد M2 يعني يعني اون بليس، يعني اون بليس دو M1، يعني زيادة على داكشي اللي كاين في M1. كنلقاو في M2 كنلقاو سكون ابل يعني لي كونت سور كارني، لي كونت سور كارني bien sûr auprès des banques, auprès des banques, les comptes sur carnet auprès des banques. Donc les comptes sur carnet auprès des banques. donc هادو واحد الكونت كتحلو، كيكون عندك واحد الكارني. هاد الكونت هذا كيكون واحد الكونت بحساب ديال التوفير، يعني ديال الادخار ديال ليبارن. يعني كتمشي للبنكه ديالك كتفتح واحد الكونت ديال ليبارن ديال الادخار، كيعطيوك واحد الكارني. هذاك الكارني كتبقى تحط الفلوس في هذاك الكونت، وكتبقى تكتب في هذاك الكارني شحال حطيتي ديال الفلوس. البنكه ما كتعطيك لا شيك، ما كتعطيك لا كارت بونكير، ما كتعطيك والو، لانك هاد الفلوس ما غاديش تخلص بهم ولا غادي، يعني جوست كتحط فلوسك في هذاك الكونت، كدير الادخار، كدير التوفير في داك الكونت. دونك هنا هاد الكونت سور كارني كيكون عندك واحد الكارني ضروري ملي تبغي تدخل الفلوس ولا تبغي تاخد الفلوس، ضروري خاص يكون عندك هذاك الكارني معاك، ويكون الكونت في سميتك. دونك كيتسمى كونت سور كارني، يعني كتكون حاط فيه الفلوس ديالك وكدير عليهم لي بارن. دونك هذا كونت سور كارني. ولا كيكون كونت سور ليفري في لا كيس ديبارن ناسيونال، يعني كيس ديبارن ناسيونال. ولا كيقول لك مثلا شي واحد حاط فلوسه في البوسطه، كيدير التوفير ديال الفلوس في البوسطه مثلا. ولا هذا الصندوق الوطني للادخار، يعني كتكون عندك ليفري، يعني كتكون حاط فلوسك، كدير الادخار، كتبقى تحط في الفلوس، وهذوك الفلوس كتبقى تاخذ عليهم فوائد، كتبقى تاخذ عليهم الفائده، واحد النسبه ديال الفائده. يعني كيس ديبارن ناسيونال كتبقى دير كونت سور ليفري، يعني في لا كيس ديبارن ناسيونال صندوق الوطني للادخار. ولا كتمشي عند البنك ديالك وكدير واحد الحساب ديال، كتحل واحد الحساب ديال التوفير، كتبقى تحط واحد المبالغ ماليه، وكاين عندك واحد الكارني كتبقى تحط به هذوك الفلوس. يعني ما كيكون عندك لا شيك، لا كارت بونكير، لا ما كتشوف فلوسك في الكيشي لا والو، داكوغ، كلشي عندك في داك الكارني. دونك هادو هما اللي كيكونوا في M2. دونك M2 فيها كاع لي زيليمون اللي شفنا في M1. يعني لاغريغا M1 شفنا فيه لا موني سكريبتورال، شفنا فيه لا موني بيي يعني فيديسيير، شفنا فيه بزاف ديال لي شوز. M2 فيه هذاك الشيء ديال M1 زائد كونت سور كارني اوبري لي بونك، والكونت سور ليفري اوبري ديال لا كيس ديبارن ناسيونال. اكيد عندنا لاغريغا، يعني لاغريغا الاخراني هو لاغريغا M3، هو لاغريغا M3. دونك لاغريغا M3 في كاع هذوك لي بلاسمون ا تيرم، يعني كيتسماو لي بلاسمون ا تيرم، يعني هذاك يعني الوديعه لاجل. يعني يعني هذوك لي بلاسمون ا تيرم كيديروهم لي بنك عند دي بارتيكولي، ولا يعني كيتسموا لي كونت ا تيرم، ولا لي بون ا اشيونس فيكس، ولا لي سيرتيفيكا دو ديبو. دونك هنا هاد الام 3 فيه لي بلاسمون ا تيرم، يعني لا بنك انت كتكون كتسال لا بنك، يعني انت كتولي كتسال لا بنك. يعني كتكون مثلا حاط فلوسك، حاطهم في البنكه ومبلوكيهم، مبلوكي فلوسك لمده مثلا ديال واحد عامين. كتحط الفلوس ديالك
كتبلوكيهم واحد العامين ما كتجبدهمش، ما كيبقاش عندك الحق تجبدهم، و كتاخد عليهم الفائده. ملي كدوز عليك عامين كتاخد فلوسك وكتاخد الفائده، يعني البنكه بحال كتسلف من عندك. ولا مثلا واحد السيرتيفيكا مثلا دو ديبو، مثلا لا بنك كتكري واحد التيتر دو كريونس نيغوسيابل بيان سور كيتسمى سيرتيفيكا دو ديبو. هذا كتخلقوا لا بنك باش انها كتاخذوا، يعني انك انت كتجي انت مثلا اونتربريز ولا انت غير واحد الانسان عادي بارتيكولي كتمشي كتشري هذاك السيرتيفيكا دو ديبو. يعني كتكون عندك واحد لو كونت، ماشي الكونت العادي اللي كتحل فيه الكونت بونكير ديالك، وانما كيكون عندك واحد الكونت بورتفوي. البنكه ديالك كتحل لك واحد الكونت بورتفوي ولا واحد الكونت تيتر كتحلو لك. هذاك الكونت كيكونوا بارمي لي تيتر اللي عندك كيكون عندك هذوك لي سيرتيفيكا دو ديبو، سيرتيفيكا دو ديبو. دوك لي سيرتيفيكا دو ديبو بحال بغيتي تقول واحد تيتر دو كريونس نيغوسيابل، يعني واحد الورقه كتكون عندك، ولكن الورقه ماشي هي السيرتيفيكا دو ديبو، غير واحد الورقه كتكون عندك كتقول بان انت عندك واحد تيتر دو كريونس، يعني عندك واحد الاصل، عندك واحد الكريونس على لا بنك. يعني انت كتوليتي كتسال البنكه واحد المونطون اللي كاين في هذاك السيرتيفيكا دو ديبو. ملي كدوز واحد المده مثلا كتاخذ فلوسك وكتاخذ لي زانتيري، كتستافد على لي زانتيري. وهذاك السيرتيفيكا دو ديبو الي نيغوسيابل، يعني تقدر تبيعيه لواحد اخر، تقدر تريتيه انت وتبيعيه لواحد اخر، وهو اللي كيولي تسال البنكه في بلاصتك. دونك تقدر تبيعيه وتشريه في المارشي مونيتير كما بغيتي. دونك هذا مثلا سيرتيفيكا دو ديبو. كاينين مثلا هذوك لي كونط ا تيرم، لي كونط ا تيرم. هاد لي كونط ا تيرم يعني شنو هما؟ عادي كتمشي انت كتحط فلوسك، يعني بحال كتبلوكي الفلوس ديالك، كدير واحد الديبو ديال الفلوس مثلا واحد المده مثلا من 3 شهور حتى لعامين، كتستافد عليهم واحد طو دانتيغي اللي هو فيكس، كتبقى تاخذ عليهم واحد طو دانتيغي اللي هو فيكس، كتنيغوسيه مع لا بنك ديالك شحال. دونك هاد لي كونط ا تيرم، يعني هاد البلوكاج ديال لي كونط ا تيرم، يعني تقدر انك تاخذ فلوس قبل ما تدوز مثلا ديك عامين اللي نتوما متفقين عليها، يعني كدير واحد الكونفيرسيون اونتيسيبي، يعني كتاخذ فلوسك قبل الوقت، كدير كتسمى لو فيت. دابا مثلا اي تيتر دو كريونس، دابا باش نتفاهموا، دابا اي تيتر دو كريونس نيغوسيابل فاش كتبغي تاخذ فلوسك يعني من هذاك لو تيتر كتسمى درتي لا كونفيرسيون. لا كونفيرسيون كتكون رابيد، يعني وما كيضيعش لك فلوسك، على حساب بيان سور ليميتور ديال هذاك التيتر دو كريونس نيغوسيابل. واش اونتر هذاك التيتر دو كريونس نيغوسيابل واش بي دو تريزوري واش دونك اون فا فوار سا. دونك هاد لي كونط ا تيرم قلنا كتقدر تاخذ فلوسك، ولكن كتقدر تاخذ غير الى الفلوس اللي كتكون بلوكيها في البنكه. في هاد الكونط ا تيرم ما كترجعش فلوسك كاملين، كترجع غير 90% من الفلوس ديالك، وكتاخذ عليها واحد لانتيغي اللي هو هابط على داكشي اللي كنتم نافقين عليه في الاول. داكوغ. دونك هذا كيتسموا لي كونط ا تيرم. كاينين لي بون ا ايشيونس فيكس حتى هما بحال نفس الفكره. كاينين لي بون ا échéance fixe. هاد لي بون ا échéance fixe، هاد لي بون ا échéance fixe اشنو هما؟ هاد لي بون ا échéance fixe هادو تا هما دي تيتر دو كريونس، يعني اللي كيديروهم شكون كيخلق هاد لي بون ا échéance fixe؟ كيخلقوهم كيكريوهم لي بنك، يعني المؤسسات البنكيه. دونك كيكون تما عليهم واحد يعني واحد الطو دانتيغي كتستافد عليهم. دونك هادو هما دي تيتر دو كريونس اللي كيديروهم لي بنك، سميتهم لي بون ا échéance فيكس، و كتاخد عليهم كتكون انت حامل داك السيد اللي واخدهم بالسميه ديالك. يعني يا اما كتكون هاد لي بون دو شيونس فيكس
كيكونوا نوميناتيف، يعني كيكون مكتوب فيهم السميه ديال واحد الشخص، يعني ان سول بيرسون هو اللي كيكون كيستافد منهم، ولا كيكون اي واحد عنده هاد البون ايشيونس فيكس يقدر يجي يدير لا كونفيرسيون ديالو. دونك بحال لي كونت ا تيرم. هاد لي كونت ا تيرم كتحل واحد الكونت ديال كتبلوكي فيه فلوسك وما كتاخد فلوسك حتى كدوز ليشيونس. الا بغيتي تاخد غير 90%. داكور. دونك هادشي تقريبا هما لي زاغريغال اللي كاينين نورمالمون، الا انه هاد لي زاغريغال تبدلوا يعني من 2010 بنك المغرب يعني دوبوي 2010 بنك المغرب يعني ولا كيدير لا ميثود كيفاش كيدير الاحصائيات وكيفاش كيدير لي ستاتيستيك ديالو، ولا كيدير بحال لو فون مونيتير انترناسيونال، يعني بحال لو فون مونيتير انترناسيونال دونك هذاك البنك المغرب ولا كيدير بحال لو فون مونيتير انترناسيونال، يعني باش ان هاد الاحصائيات اللي كيدير المغرب يعني المحاسبه الوطنيه ديالنا سيرتو كيفاش كنكلاسيو سيرتو اون ماتيير دو كلاسيفيكاسيون دي زاكتيف فينانسيي. دونك هادوك M1 M2 M3 ولاو يعني بواحد الطريقه اخرى، يعني M1 M2 M3 ولاو عندهم واحد كنحسبوهم بواحد الطريقه اخرى. دونك دونك M1 شنو ولا فيها؟ دونك M1 ولا فيها مجموعه ولا فيها يعني طرق اخرى كيفاش كنحسبوها، يعني M1 ولا فيها دي ميثود اخرين كيفاش كنديروا الحساب، يعني ولينا كنقولوا مثلا M1 عادي جدا، يعني فيها لا سيركيلاسيون فيديسيير، يعني لي بيي و لو موني اون سيركيلاسيون اللي كيداروا باغ بنك المغرب زائد لا موني سكريبتورال، يعني عادي، يعني هنا لي بيي بلس موني سكريبتورال M2 ولات فيها يعني زائد M1 كيتسموا لي بلاسمون ا فيو، يعني لي بلاسمون ا فيو، يعني الكونت اللي انت كتشوفهم اللي ما كاينينش ا تيرم، يعني كتشوفهم هما الكونت ديبارن اوبري دي بانك والكونت ديبارن اوبري دو لا كيس ناسيونال، يعني الكونت ديبارن كما شفنا في الاول كونت ديبارن بانك والكونت ديبارن دو لا كيس ناسيونال. دونك هادو عادي. دونك M3 ولا فيها دونك يعني ولاو فيها لي كونت ا تيرم كما شفنا كونت ا تيرم لي بون ا échéance fixe، لي بون ولا لي بون دو كيس، اللي كيكونوا عند لا بنك، ولاو فيها لي تيتر OPCVM تيتر تسموا دي تيتر OPCVM. هاد لي تيتر OPCVM كيكونوا مونيتير. هاد لي OPCVM شنو هما؟ هاد لي OPCVM هما يعني هادو لي زورغانيزم كيتسموا دي زورغانيزم، يعني دي زورغانيزم بورسيي اللي هما سميتهم اورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف دو فالور موبيليير، يعني اون فالور موبيليير. هادو هما واحد لانترميديير كيكونوا ما بين لاجون نون فينانسي وما بين لو سيستيم مونيتير ولا ما بين لو مارشي فينانسي، يعني هادو بحال واحد الوسيط، واحد المجموعه من الشركات ومن المنظمات كيخدموا في العالم، يعني في لو مارشي مونيتير وكيخدموا في لو مارشي فينانسي، كيكونوا اغري بار ليتا.
يعني هاد لي زوبي سي في ام كيجمعوا لي بارن ديال الناس، كيشدوا لي بارن ديالي ولي بارن ديالك ولي بارن ديال الاخر، وكيشدوه وكيمشيو كيستثمروا به. يقدروا يشريو لك دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل، يقدروا يشريو لك دي بون دو كيس، يقدروا يشريو لك دي زاكسيون، يقدروا يشريو لك دي زوبليغاسيون. دونك على حساب التخصص ديال هذاك لو بي سي في ام مع من كتعامل. دونك هاد ام 3 كنلقاو فيها لي زو بي سي في ام مونيتير، يعني هاد ام 3 كنلقاو فيها لي زو بي سي في ام اللي كيشريو لك دي، يعني كيشريو سكون ابل دي زاكتيف مونيتير، كيشريو لك دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل اللي هما كيكونوا في لو مارشي مونيتير. يعني هاد لي زو بي سي في ام كيشريو لك هذوك لي تي سي ان. دونك كيتسماو مونيتير حيت غنشوفوا او بي سي في ام مونيتير. كاينين دي زو بي سي في ام اوبليغاسيون، دي زو بي سي في ام اكسيون، كاينين دي زو بي سي في ام ديفيرسيفيي. دونك هاد لي زو بي سي في ام اكسيون اوبليغاسيون ديفيرسيفيي ما كاينينش هنا في ام 3. باغ لا سويت غنشوفوا دوطخ اغريغا، يعني دي زاغريغا اخرين اللي كيتسماو دي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد. دابا حنا كندويو غير على لي زاغريغا ام 1 ام 2 ام 3. دونك ام 3 كنلقاو فيها قلنا هاد لي زو بي سي في ام مونيتير، كنلقاو فيها لي سيرتيفيكا دو ديبو كما قلنا، كنلقاو فيها لي سيرتيفيكا دو ديبو، يعني واحد لو تيتر كريي بار لا بونك. ملي كتشريه نتا كوم بارتيكولير كتولي عندك واحد الكريونس على لا بونك، يعني كتستافد من واحد طو دانتيغي، وهذاك لو سيرتيفيكا دو ديبو راه نيغوسيابل حتى هو، تقدر تبيعيه لواحد اخر. داكوغ. كاين لي ديبو ا تيرم، المهم دوطخ ديبو، كاين بزاف ديال لي ديبو بلا ما نبقى يعني نطول عليكم بزاف. دونك نورمالمون يعني سكي تراديسيونيل، ام 1 فيها لا موني فيديسيير، لا موني سكريبتورال. ام 2 فيها زائد ام 1 لي كونت اون سور كارني اوبري لي بانك، ولا لي كونت يعني سور ليفري اوبري لي كايس ديبارن ناسيونال. ام 3 فيها لي تي سي ان، فيها دي سيرتيفيكا دو ديبو، فيها لي كونت ا تيرم، فيها لي بون ا échéance فيكس اكسيتيرا. لي بلاسمون ا تيرم، يعني هاد لا كونفيغوراسيون جديده، زدنا هاد لي تيتر او بي سي في ام، زدنا هاد لي سيرتيفيكا دو ديبو، زدنا مثلا لي ديبو اون دوفيز، لي ديبو اون دوفيز اللي كيكونوا عند لي بنك، يعني يعني المخزون اللي عندهم، المخزون اللي كاين عندنا ديال الدوفيز ديال العمله الصعبه، يعني ديال الاورو والدولار، حتى هو كيتعتبر من لي زاكتيف مونيتير اللي كاينين في، من لي زاكتيف مونيتير يعني اللي كاينين في ام 3. اي بيان سور كاينين اوتر اكتيف مونيتير هادو كيتسموا دي زاكتيف مونيتير، ما كاينينش في ام 1، ما كاينينش في ام 2، كاينين في ام 3. داكوغ. دونك ام 3 نقدروا نلقاو حتى ديبو ا تيرم اللي كيكون في التريزور، يعني تقدر مثلا تمشي لا تريزوري. لا تريزوري هي لا بونك تريزوري، هاد التريزوري هادي هي البنكه ديال الدوله، يعني لا بونك دو ليتا، يعني هادي هي لا بونك دو ليتا، لا بونك دو ليتا، يعني هادي حتى هي عندها كونت بونكير ديالها خاص بها، كنلقاوه في بنك المغرب، كتسمى لا بونك دو ليتا. دونك هاد لا بونك دو ليتا نقدروا حتى هي نديروا فيها واحد ديبو ا تيرم، حتى هي نمشيو مثلا حنا للخزينه العامه ديال الدوله ونحطوا فيها فلوسنا ونبلوكيوهم في التريزور، يعني كيتسمى ديبو. يعني ما بغيتش نبقى نقول لكم كاع الانواع اللي كاينين، دونك باش ما يجيكمش هادشي شويه كومبليكي. هي دابا راه شي حاجه سهله، واقيلا انا عقدتها، جو سوي ديزولي. شنو هو هادشي اللي كنقول لكم؟ هادو سوسون لي زاكتيف مونيتير كاينين في ام 3، يعني مع هاد من 2010 ولاو هادو تما كيتسموا دي ديبو ا تيرم، كيكونوا اوبري دو تريزور. دونك هاد لي ديبو ا تيرم اللي كيكونوا عند لو تريزور حتى هما دي زاكتيف مونيتير اللي كيكونوا في ام 3. دونك ام 3 فيه
Donc M1 fait les billets, la monnaie scripturale. M2 fait les placements à vue. Il compte sur carnet, il compte sur livret la caisse d'épargne nationale. M3 كنلقاو فيه les comptes à terme, les bons de caisse, les titres OPCVM, les hommes monétaires, يعني des actifs monétaires. Certificat désolé, certificat de dépôt, qui n'est les dépôts en devise, qui n'est les dépôts à terme في le trésor, etc. Donc هادو كيتسموا les agrégats اللي شفنا دابا M1, M2, M3, c'est ce qu'on appelle les agrégats monétaires. Les agrégats monétaires. Donc هادو كيتسموا les agrégats monétaires. كاينين عندنا d'autres agrégats كيتسموا les agrégats de placement. كيتسموا les agrégats de placement. هادو كنسميوهم les ce qu'on appelle les agrégats. يعني هاد لا موني راه معقده، يعني شي حاجه اللي ما مفهوماش، لان كاينين دي تيتر جداد اللي ولاو حتى هما داخلين وحتى هما عندهم هذيك لا ليكيديتي طالعه وحتى هما لا كونفيرسيون ديالهم فاسيل. دونك كيتسموا لي زاغريغا دو بلاسمون. لي زاغريغا de placement كيتسموا لي زاغريغا de placement liquide. Donc هاد les agrégats de placement liquide ماشي لا موني à 100%، هادو ماشي موني، ماشي هذيك الفلوس ولا لا موني سكريبتورال اللي كنتعاملوا بها ولا هادي، ولكن هادو حتى هما ابتكارات اختراعات ماليه اللي عرفها المغرب في السنوات الاخيره. يعني يعني هاد لي زاغريغا لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد، يعني باش ان المغرب حتى هو يولي في الاحصائيات ديالو كيتطابق مع الاحصائيات ديال لو فون مونيتير انترناسيونال. يعني باش ان المغرب الاحصائيات ديالو تولي كتماشى مع الاحصائيات العالميه. دونك بنك المغرب يعني من 1998 يعني دخل واحد العائله جديده، واحد لا نوفيل فامي دانديكاتور، يعني ولات واحد ما بقيناش كنعتمدوا غير على لا ام 1 ام 2 ام 3، هذيك هي التراديسيونيل اللي كانت. المغرب دخل واحد لا فامي جديده، واحد العائله جديده ديال المؤشرات، المؤشرات الماليه والمؤشرات النقديه اللي كيتسموا لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد. دونك هاد لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد دخلهم المغرب يعني ابتداء يعني depuis janvier 1998. دونك هاد لي زاغريغا دو بلاسمون حتى هما دخلوا، يعني اللي كيكونوا حتى هما كيكونوا موبيليزاب بشكل سريع، وحتى هما انني كندير الادخار فلوسي فيهم. يعني انا ما باغيش نشري دابا، ما باغيش ندير دي ترانزاكسيون دابا، عندي واحد الفلوس شيطه نقدر انني ندير دي بلاسمون ليكيد، يعني نحط فلوسي في دي بلاسمون ليكيد باش انني نربح عليهم دي زانتيغي من بعد. دونك هاد لي بلاسمون ليكيد حتى هما كيتصنفوا لثلاثه، كاين بي ال 1 بي ال 2 اي بي ال 3. دونك اول حاجه هما بي ال 1. دونك هاد بي ال 1 شنو هما؟ هاد بي ال 1 هما كاع هادوك لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل اللي كديرهم واحد لونتيتي ابار لي بنك. يعني اي حاجه كديرها، يعني اي تيتر، يعني اي تي سي ان كديرها كيديرها شي اجون ايكونوميك اللي ماشي لا بنك، اللي ماشي لي بنك، تي سي ان نون، يعني با، يعني كنديرو با دو بنك، يعني با دو بنك، تي سي ان با دو بنك، يعني لا بنك ما كديرش هاد بي ال 1. دونك شنو كاين عندي؟ كاينين عندي لي بون دو تريزور، دو تريزور كيتسموا لي بون دو تريزور. دونك هاد لي بون دو تريزور كاينين فيهم جوج. كاينين لي بون دو تريزور اللي هما دي زادجوديكاسيون ولا لي بون دو تريزور دي بريفاتيزاسيون ولا دي زومبران ناسيونال. هادوك الاولين هادوك ديجا ديال لي زومبران ناسيونال ما كيداروش عند البنكه، يعني كيداروا في واحد لو مارشي فينونسيي.
كتمشي كتاخد واحد الورقه بانك انت كتسال الدوله واحد المونطون وكتاخد دي زانتيغي كتسلف الدوله. يعني الدوله كيكون عندها واحد المشكل باش تخلص الموظفين، عندها مشكل باش انها تخلص شي فورنيسور، كتخرج هاد لي بون دو تريزور. دونك هاد لي بون دو تريزور كتلوحهم في لو مارشي مونيتير وانت كتمشي ديريكتومون لهاد لو مارشي مونيتير وكتاخد واحد البون دو تريزور. وكاينين دي بون دو تريزور اللي كيتسموا نيغوسيابل. هاد لي بون دو تريزور نيغوسيابل يعني ما عندهمش واحد ما كتمشيش ديريكتومون للمارشي مونيتير ولا كتاخد شي ورقه ولا شي حاجه. دونك ديريكتومون في الكونت بونكير ديالك لو كونت كورون كتمشي عند البنكه ديالك وكتقول كتحل لك واحد الكونت بونكير تيتر ولا هادي وكتاخد واحد البون دو تريزور نيغوسيابل، واحد تيتر دو كريونس نيغوسيابل سميتو بون دو تريزور. يعني انت كتاخد عن طريق البنكه ديالك كتاخد واحد البون دو تريزور. يعني انت كتولي كتسال الدوله، كتولي عندك كريونس على الدوله كتولي كتسالها وبيان سور كتاخد داك البون دو تريزور كتاخد عليه دي زانتيغي. وهذاك البون دو تريزور اللي كيكون عندك تقدر تبيعيه حيت لانه كيكون نيغوسيابل. دونك كاينين لي بون دو تريزور منهم كاينين فيهم جوج الانواع. كاينين انواع اللي ما عندهمش علاقه، عندهم سيبور بابيي كيكون عندهم واحد الورقه ديالهم باش انك راه كتشهد لك ان عندك واحد البون دو تريزور وما كتستعملش يعني ما كتستعملش لا بنك ديالك. يعني بحال انت كتجي كتسلف ديريكت، انت كتسلف الدوله ديريكتومون كتسلف من عندك الدوله. يعني انت كتسلف الدوله، يعني الدوله كدير واحد الدين وطني كتسلف ولا واحد الشركه الى غير ذلك. دونك وكاين عاوتاني هذوك لي بون دو تريزور اللي هما عاديين اللي ما عندهمش واحد سيبور بابيي، ما كاينش شي ورقه راه كتبوا لك فيها راه عندك واحد البون دو تريزور، ولكن سامبلومون يعني كيكون عندك واحد لو كونت ديالك كتحط لك فيه البنكه ديالك هذوك لي بون دو تريزور اللي كيكونوا عندك. داكوغ. دونك هادو كيكونوا داخلين في بي ال 1، يعني سو سون دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل اللي كديرهم الدوله. كاينين هادوك لي بون دو فينانسمون كيتسموا لي بون دو فينانسمون. هاد لي بون دو فينانسمون شكون كيديرهم لي سوسيتي دو فينانسمون. دونك هاد لي سوسيتي دو فينانسمون ماشي بحال لي بنك. هاد لي سوسيتي دو فينانسمون هما ما عندهمش الحق انهم يحلوا لك واحد الكونت. يعني لي كليون ديالهم ما كيكونش عندهم دي كونت عندهم. يعني هذيك لا سوسيتي دو فينانسمون ما عندهاش حق انها تحل لك واحد الكونت بونكير تبقى تحط فيه وتهز منه. هي فقط هما دي سوسيتي اللي كيعطيو دي كريدي للناس، يعني كريدي الكونسوماسيون ولا كريدي باش انك دير شي حاجه، ولكن ما عندهمش الحق انهم بيان سور يحلوا لك دي كونت. دونك هاد لي سوسيتي دو فينانسمون اللي كيكون عندهم واحد البوزوان دو فينانسمون، عندهم شي مشكل مالي، كيقدروا يخلقوا واحد تيتر دو كريونس نيغوسيابل سميتو بون دو فينانسمون. يعني ملي انت كتشري واحد البون دو فينانسمون كتولي كتسال هاد السوسيتي دو فينانسمون، كتولي كتسالها وكتاخذ عليه دي زانتيغي وتقدر تبيعيه حتى هو هاد البون دو فينانسمون. دونك هادو كلهم هاد بون دو تريزور بون دو فينانسمون سو سون دي تي سي ان، يعني دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل. كاين لي بيي دو تريزوري هاد لي بيي دو تريزوري يعني مثلا واحد لونتربريز كيكون عندها مشكل مالي، يعني عندها واحد عدم توازن مالي، عندها واحد ديزيكيليبر فينانسيي، عندها ان بروبليم لا كيس ديالها خاويه، الكونت بونكير ديالها لي باسيف ما فيهش فلوس. دونك وبغات باش دير واحد لا ليكيديتي باش تفاسيليتي الخدمه ديالها واحد المده، بغات تسلف شويه الفلوس لمده 15 يوم 20 يوم، يعني كور تيرم. يعني كيكون عندها واحد المشكل ان بوزوان دو فينانسمون ا كور تيرم. دونك شنو كدير؟ كتمشي عن طريق لا بنك ديالها بيان سور، ولا مثلا عن طريق دي بيرسون اللي هما فيزيك، يعني اولا مثلا ولا اونتربريز اخرى. شنو كدير؟ كتخلق سكون نابيل ان بيي دو تريزوري، يعني كتخلق واحد تيتر دو كريونس نيغوسيابل كيتسمى بيي دو تريزوري.
يعني مثلا كنجي انا كانسان عادي اولا واحد لونتربريز اولا واحد البنكه اللي مثلا عندها فلوس شيطه، عندها لا ليكيديتي يعني اون اكسيدون، كتجي كتشري من عند لونتربريز هاد البيي دو تريزوري. دونك فاش انا كنشري هاد البيي دو تريزوري كنولي نتسال هذيك لونتربريز اللي خلقت لي هاد البيي دو تريزوري. بيان سور انا غنستافد واحد لانتيغي على هاد البيي دو تريزوري، وهاد البيي دو تريزوري نقدر نبيعو لواحد اخر، نقدر نبيعو للبنكه، نقدر نبيعو لواحد لونتربريز اخرى، نبيعو لواحد الشخص اخر، لانه سي ان تيتر دو كريونس نيغوسيابل اللي خالقاه الدوله. دونك اي واحد غادي يشري هاد البيي دو تريزوري غيولي يتسال ديزولي ماشي الدوله، البيي دو تريزوري خالقاه اونتربريز يعني اون اونتربريز، يعني اي واحد غيشري هاد البيي دو تريزوري غيولي يتسال لونتربريز. دونك هاد لي بون دو تريزور كديرهم الدوله ايمي بار ليطا، هاد لي بون دو فينانسمون سون ايمي par des sociétés de financement. Les billets de trésorerie sont émis par des entreprises. الناس اللي كيخلقوا هاد لي تي سي ان كيكون عندهم ان بوزوان فينانسي، والناس اللي كيشريو هاد لي تي سي ان كيوليو يتسالوا الناس اللي خلقوا هاد لي بيي هاد لي تي سي ان. دونك هاد لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل اللي هادو اللي كاينين هنا هما اللي كاينين في بي ال 1، هما اللي كاينين في بي ال 1. دونك هذا بي ال 1 هادو هما لي بلاسمون ليكيد اللي كاينين في بي ال 1. بيان سور انت فاش كتشري واحد البيي دو تريزوري ولا واحد البون دو فينانسمون ولا واحد البون دو تريزور، فلوسك كيرجعوا لك يعني، ولا لا كونفيرسيون كتكون فاسيل وكتربح دي زانتيغي. دونك مني كدوز هذيك المده كتاخذ فلوسك وكتقدر تشري بهم ولا دير بهم اللي بغيتي. دونك بي ال 2 بلاسمون ليكيد 2 اشنو فيها؟ هاد بي ال 2 فيها لي تيتر émis par les OPCVM OPCVM obligations et OPCVM boursiers. يعني ديال obligation يعني les OPCVM obligation OPCVM obligation. دونك هاد OPCVM اوبليغاسيون كما شرحت لكم يعني واحد المنظمه كتكون في البورصه في لا بورص، يعني لي زاكتيف ديالها يعني هما هادوك لي تيتر اللي كيكونوا في لو مارشي مونيتير يعني لي تي سي ان. دونك يعني هاد لو بي سي في ام كتكون كتدخل في المارشي مونيتير كتشري لك دي زوبليغاسيون، يعني كتشري لك دي زوبليغاسيون يعني هاد لي تي سي ان كيكونوا سو فورم دي زوبليغاسيون، يعني كتشري لك واحد السند. لوبليغاسيون كما شرحت لكم هو واحد السند، يعني انت كتمشي كتاخذ واحد لوبليغاسيون، يعني كتمشي كتاخذ واحد لاكتيف واحد لو تيتر. هذاك لو تيتر كيجيب لك دي زانتيغي اللي هما مضمونين، ما كاينش الريسك، ما كاينش بزاف ديال الريسك، ولكن لا ريمونيراسيون كتكون قليله. دونك كاينين دي زورغانيزم في لا بورص اللي متخصصين في هاد لي زوبليغاسيون كيتسماو لي زو بي سي في ام اوبليغاسيون. يعني هاد لي زو بي سي في ام قلنا هما واحد المنظمات كاينين في البورصه، كيكونوا هما واحد الوسيط ما بين واحد الشخص وما بين العالم ديال الفينانس. يعني انا ما كنفهمش مزيان في هاد العالم، كنكلف واحد لو بي سي في ام كنعطيه لي باغن ديالي وهو كيمشي كيشري ليا كينوع ليا الاستثمارات باش انني ما نخسرش. كيكونوا دي زيكسبير في العالم ديال لا فينانس وفي العالم ديال الاستثمار. دونك هادو كيكونوا في بي ال 2. بي ال 3 اشنو كنلقى فيهم؟ بي ال 3 كنلقى فيهم لي او بي سي في ام اكسيون او بي سي في ام اكسيون، وكنلقى فيهم او بي سي في ام diversifié. هاد او بي سي في ام اكسيون يعني تا هما لي زورغانيزم فينانسيي، تا هما دي زورغانيزم اللي هما بورسيي كيكونوا في كياخذوا لي بارن ديال الناس وكيمشيو كيشريو لك الاسهم، كيشريو لك دي زاكسيون. يعني كيكون لاكتيف ديالهم كيكون 60% على الاقل غير دي زاكسيون. هاد لي زو بي سي في ام اكسيون كيكون لاكتيف ديالهم 60% اكسيون، 60% كتكون
action, ou bien sûr 60% action, ou bien sûr les bras ce sont des titres qui connaissent le marché monétaire. ولكن 60% action. هاد les OPCVM diversifiés اشنو كيديروا؟ يعني هما واحد لورغانيزم تا هو بورسي، واحد المنظمه كتخدم في لابورس اللي كتسير لك في نفس الوقت لي زاكسيون وفي نفس الوقت لي زوبليغاسيون، يعني على فوا دي زاكسيون و على فوا دي زوبليغاسيون، يعني كتاخذ لك شويه ديال لي زاكسيون وتاخذ لك شويه ديال لي زاكسيون و لي زوبليغاسيون. دونك هاد بي ال 3 كيكونوا فيها لي زو بي سي في ام اكسيون و لي زو بي سي في ام ديفيرسيفي. صلحت لكم هاد لي زو بي سي في ام يعني هاد لي زورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف اون فالور موبيليير، يعني كيجمعوا لي باغن من عند بزاف ديال الناس وكيبداو كيديروا بهم لانفستيسمون، كيكونوا هما واحد الوسيط كيخليوك تدخل انديريكتومون لو مارشي فينونسي، هما كيديروا لك الاستثمار وكياخذوا بيان سور لا كوميسيون ديالهم، هما كيكونوا دي زيكسبير في هذا العالم ديال لا فينانس. دونك تقدر تمشي تاخذ تتعامل مع واحد لو بي سي في ام، تحط عندهم فلوسك وهما غاديين يديروا لك لانفستيسمون في بلاصتك وتربح على داك الشيء بيان سور. دونك بي ال 3 فيه لي زو بي سي في ام اكسيون لي زو بي سي في ام ديفيرسيفي. دونك هنا كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الشيء. دونك بي ال 1 حتى هي وقع عليها واحد الموديفيكاسيون، هي بي ال 2 بي ال 3 من 2010. يعني بي ال 1 ولاو فيها لي بون دو تريزور نيغوسيابل، ولاو فيها دوطر سوسيتي فينانسيير و سوسيتي نون فينانسيير، وكاينين فيها لي بون دو سوسيتي دو فينانسمون، و بيان سور لي بيي دو تريزوري دونك اكسيتيرا. اي بيان سور كاينين فيها لي زو بي سي في ام كونتراكتويل. دونك يعني كاين بزاف ديال شي حوايج اللي هما معقدين، يعني من 2010 ولاو حتى دوك لي ام ار او لي ماروكان ريزيدون ا ليترونجي ولاو يقدروا حتى هما يستثمروا. بي ال 2 فيها لي زو بي سي في ام اوبليغاسيون، و بي ال 3 فيها او بي سي في ام اكسيون و او بي سي في ام ديفيرسيفي. دونك اللي تزاد هو ان كل او بي سي في ام كيستثمر بالنسبه لشكون هما الناس اللي كيمشيو عند لو بي سي في ام. بحال مثلا الا خدينا بي ال 3، دابا بي ال 3 قلنا فيه لي زو بي سي في ام اكسيون و لي زو بي سي في ام ديفيرسيفي. شكون هما الناس اللي غاديين يجيو عند بي ال 3؟ هما لي سوسيتي فينانسيير، كاينين حتى دي سوسيتي فينانسيير اللي كيجيو عند هاد لي زو بي سي في ام باش ياخذوا لهم دي زاكسيون و دي زوبليغاسيون، وكاينين دي سوسيتي نون فينانسيير، وكاينين يعني لي بارتيكوليي، كاينين لي بارتيكوليي اللي هما اي شخص عادي، وكاينين لي ام ار او. دونك في 2010 يعني الستاتيستيك ديال 2010 يعني اشنو كيتزاد، كتجي مثلا كتلقى تحت يعني في كل بلاسمون ليكيد لا بي ال 1 ولا بي ال 2 ولا بي ال 3 كتلقى نفس لي زيليمون، غير بالنسبه مثلا لي زو بي سي في ام اوبليغاسيون و لي زو بي سي في ام اكسيون اي ديفيرسيفي، كتلقى شنو كتلقى اللي تزاد هما سوسيتي فينانسيير، سوسيتي نون فينانسيير، وكتلقى بارتيكوليي ناس عاديين بحالي بحالكم بحال اي واحد، وكتلقى لي زيمير او. لي زيمير او هما لي ماروكان ريزيدون ا ليترونجي، يعني المغاربه المقيمين بالخارج يقدروا حتى هما يستثمروا، ياخذوا دي زاكسيون، ياخذوا دي زو بي سي في ام ديفيرسيفي عن طريق هذوك لي زو بي سي في ام. دونك وكاينين هذوك لي زو بي سي في ام كونتراكتويل اللي تزادوا في بي ال 1. دونك بي ال 1 تزادوا ليهم او بي سي في ام كونتراكتويل. دونك ما نتعمقوش بزاف هادشي. هاد لي زو بي سي في ام كونتراكتويل تا هما كياخذوهم لي سوسيتي فينانسيير نون فينانسيير بارتيكوليي اي ام ار او. دونك هذه لا بارتي الثانيه ديال بيان سور la mesure de la monnaie en circulation. ان شاء الله
الفيديو الماجي ان شاء الله غنشوفوا لا كرياسيون مونيتير. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي، بارطاجيوها مع لي زامي ديالكم، تابوناو لاشين، ديروا جيم الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.